FM، الكلمة ليك. الناس الكل تعرف وانه الرؤساء نتاع النادي الافريقي الكل تو موجودين في الازمة نتاع النادي الافريقي، ما لقات حتى رئيس، ما لقات حتى رئيس. واللي يقول لقات رئيس، اني انا موجود مازلت حي، بخلاف سي حمادي بوصبيع. هذه c'est la vérité، لازم جمهور النادي الافريقي تعرفها. في الازمات، في الخلاصات، في ال football، في الخطايا الكل، ما لقاو حتى رئيس، حتى رئيس. لقاو كان سي حمادي بوصبيع. هذه c'est une vérité، انا عشتها عشتها، واللي يقول لك هذا نحن مازلنا حيين. وعلاش انسحب حمادي بوصبيع تو مع الهيئة التسييريه؟ كان مع لا لا، مش نعم. بقيت مروان بن حموديه. سي حمادي راهو نعطيك انا حاجه، راهو مش يعاون في الاشخاص، راهو يعاون في النادي الافريقي، ما عنده حتى علاقة بالاشخاص، لا بسي حموديه، لا بسي شمس الدين صويا، لا بحتى واحد. سي حمادي يعاون في النادي الافريقي، كان حبك تنفي يعاونك، ما حبكش ما هو حر، خاطر هو الوحيد اللي قاعد يصرف على ال club توا. الوقت الحاضر سي حمادي بوسبيع اللي يصرف على ال club، وحتى واحد ما صرف على ال club، وحتى اللي عاون عاون بحاجة قليله. الراجل مخلص، رد بالك، مليارات. راه c'est une vérité، يكون الجمهور النادي الافريقي ما يعرفوش. هذا الكل حب للنادي الافريقي. bien sûr، ما عنده حتى غاية سي حمادي. شنو الغاية تاعو؟ كان يحب انا ما شككتش. لا، كان يحب يشد رئيس. كلمة كان حاجه، ما نلقاوش خير رئيس خير منه هو. وش بيه ما يحبش؟ ما يحبش، ظروفه هو الخاصة به، هو ما يحبش. يقول لك انا كبرت، نحب نرتاح، اما نعاون المساند الاول راني من جيت. وهذا مطلوب من الرؤساء الاخرين ايضا، معناتها مطلوب من الرئيس اللي يمشي يلزم تقعد علاقته بالنادي. والله اقسم بالله الكلام يقول فيه كله صحيح. الرؤساء الكل تجمعوا مع سي حمادي بوسبيع ومن بعد خرج معاهم حتى واحد النادي الافريقي بخلاف سي حمادي. بخلاف هو. بخلاف سي حمادي. Cap FM، الكلمة ليك.